السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا فيديو جديد، فيديو هيكون عن انتم تعرفون Toca boca. بس تقولون ليش احنا تقولون هو شني كو فيديو، يعني شوفوا الفيديوهات القصيرة راح تشوفون فيديو اللي هو شنيون يعني ما اقول لكم الا تروحون تشوفون الفيديوهات القصيرات كلها، الا يعني هيك اكشن ومش فيديو، مش فيديوهات هاي اكشن مدري شو اسمه، تشوفونها كلها واقول لكم شو. يلا عندكم 5 ثواني، 1 2 2 3 4 4 5. اليوم عيد ميلاد ميرا، بس نجيب الأشياء حتى نسوي العيد ميلاد ميرا. ما شاء الله الناس كلها جايبت لك عليه. أوه، يوم عيد ميلادي متحمسة كتير لأشوف الهدايا. أول شي كيكة ولا أبرود أبرود. حتى إجوا ماما وبابا واختي عسل. يلا اعدوا ماما وبابا. أصبر. يلا يلا متحمسة. يلا. الهدية الأولى مالتي. شكرا عسل. واو، شلون دريت؟ شلون أنا أحب البزازين، يعني أحب البزازين. شكرا. عفوا. تني باسيسي بيت الصف. بس أنا مزينها أحلى. خلينا نشوف. يعني خلينا نشوف يا هدية تحبها أكثر. بصراحة هداياكم كلهم حلوات. ويلا الهدية. أبدي مين؟ أبدي مين؟ أبدي هي طيبة. راح أبدي هاي. يلا واحد يقول لي ياها هي مالتي. واو، مالت من؟ مالتي. وشكرا يا ماما. جبت لك يعني نفس اللون حتى يعجبني. شكرا يا ماما. واو، وش سواها؟ أنا سويتها. ليش؟ يعني تصميمي هيجي. تصميمي هيجي. بقى أنا راح أروح. يلا فتحي هاي مني. واو بابا شكرا. لحظة راح أروح أشوف مامتك وين. يلا بابا. يا مين؟ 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 أوه شكرا أخوي، بس مش هذا يعني الورد اللي أحبه. يلا بس عادي حلوة. ردت تبكي لو قالت لي مو حلوة. يلا. جنطتنا. أنا جبت لك إياها. أوه شكرا حلوة. ها؟ مين؟ ألي ألي ألي. الله حلوة بس سودة. ملت من؟ أنا ملت عسل أختك. واو شكرا. واو أحلى عيد ميلاد شفته بحياتي. يلا راح أوزع لكم كيك. آسف يا علي ما ظلك، ظلك بس هاي. يلا. تونات. واو يلا آكل. دم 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 تونات. يلا بسم الله، بسم الله. قلت له بابا قلت له. يلا يلا خلصنا. لا لا قاعدي. أنا. ما أدري هذا البيت يتحرك وحده. صفيفة تني. لا، لا. ساسم. وأنت أوه. سمعتنا؟ هذا مستني. طلع سوسي. يلا هسه أنا راح ألم هذني الغراض. يجوز. راح اضم هداياتي كلهن. يلا يا شو اسمك؟ ميرا يلا يا هي احلى هدية عجبتك. كلكم حلوين يعني، ولا واحد ما جايب هدية، بس سيف ما اجي، يمكن شاي ويا البنات. والله تبته. فتحوا الباب، اجيت. هذا يلا انا متحمسة للعيد ميلاد. هو يا هو سيف زوج. هذا بابا ندي. نعم داد. صاير معلم اليوم، ما شاء الله جبت هدايا لطف. أخيرا جبت لي هدية. يلا أبدأ مين؟ دي ولا دي ولا دي؟ والله هاي أحلى هدية شفتها. انتوا مو قلتي كلهن حلوات؟ ايه كلهن، بس يعني هاي حلوة. شكرا سيف. شو هبل ده؟ جايب ورد؟ إيه هذا عيد الحب لو عيد ميلاد؟ لا هيك يعني هي ورد، يعني شنو ما شايف؟ هدية. اقعد اس صير عاقل لك. ماما انا قاعد اشوف هذا قرف. ما راح اضرب قرف هدايك. تعال خلص عيد ميلادي، يلا اطلع برا. ليش؟ خلص يلا اطلع. تتزوج اطلع. ليه وعدني؟ بيش تدينا زوجك شو زوجك؟ مين يا؟ تدينا زوجك يا زوجي يا صومالي. لا مين ده؟ يا ضلين. مين ده؟ هو شنو في؟ مين ده؟ شنو سالفتكم انتم؟ شنو وشنو سالفتكم؟ ايش بيكم؟ ها مين؟ ها قرف ده، هذاك قرف. يلا خلصت عيد ميلاد لو بعده؟ لا بعده. إيه بس انا نسيت شغله واحدة. شوف احنا ترى ما عزمنا الناس كلها، عزمنا بس شوية يعني بس شوية. شكرا. وين؟ وانت صار عمرك جد 21. 21. اوكي يلا خلص العيد ميلاد. يلا احنا ابو ليلو، احنا ابو ميرو وميرو بعد ما يصير نروح البيت. يا bye بابا bye. بعدك ما مخلص؟ مين ده؟ يا مين ده؟ بس تنسوا like و share في القناة، قناة سوي كل جديد، وبس bye.